الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله الطيبين الطاهرين، ثم أما بعد. أين الذين يتكلمون باسم الله وهم من أهل الله؟ أين المتواضعون الطيبون الطاهرون؟ ما لي أرى وجوها مرائية وألسنة منمقة وحقائق كاذبة تذكرني باليهود، وقالوا نحن أبناء الله وأحباؤه. قل فلم يعذبكم بذنوبكم بل أنتم بشر ممن خلق. يذكروني بالسلفيين والجاميين والمداخلة والمقبليين، يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا. يا ويحكم أيها الأنصار، حملتم أعظم شيء في الظاهر وتلطختم بالأرجاس في الباطن، فإن الله طاهر لا يقبل إلا طاهرا، فطهروا بيت الله في داخلكم، البيت الذي تلقون فيه ربكم، ألا وهو قلوبكم. طهروا قلوبكم قبل ثيابكم ونواياكم قبل أماكنكم. أنتم أيها الأنصار، أنت أحد 9 أشخاص، أما الشخص الأول فهو رجل قدم واجتهد وضحى، ولكنه معجب بنفسه أو بعمله، أو يحاول أن يفوز بالسبق دون غيره، ويحاول أن يهمش الآخرين ويقصيهم ويوقفهم، أو ينظر إلى الآخرين أنهم تحته وليسوا في مستواه ولا يقبلهم، وهو يتعالى عليهم. وكم من كوادر قد أقصيت بأمثال هؤلاء الناس. ثانيا، منهم من لم يعمل ولم يجتهد ولم يضحي وينتظر الفرصة في الأخير للانقباض على الغنيمة وقطف تلك الثمرة، ثمرة أولئك المناضلين المجاهدين في سبيل الله. هؤلاء الذين لم يعملوا ويحاولون على أن ينقضوا على هذه الغنيمة خوفا من أن يموتوا قبل أن يحرزوا سبق الدنيا. ثالثا، منهم من لم يعمل ولم يجتهد إلا بقدر منفعته الدنيوية، فدنياه مقدمة على أخراه وعلى أي نجاح للحركة. رابعهم، يعمل وهو خائن عميل جاسوس. خامسهم، منافق كذاب. سادسهم، العمل على الولاءات والموازنات والأجنحة، فإن لم ينجح دمر الأعمال ودمر الحركة، وظل يدندن بكلام وعتاب ليس له أي حساب. سابعا، تقاسم المناصب والوجاهات وإقصاء أي كادر يقترب منها، واتهامه بأنواع التهم والكيد. ثامنا، حلف الأيمان المغلظة عند الكثير على أنه يعمل لوجه الله، وفي الحقيقة أن في داخل نفسه يعمل على حظ من حظوظها. تاسعا، وهو أفضلهم وخيرهم، ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، ومنهم من يقول وعجلت إليك ربي لترضى. فانظر أيها الأنصاري في أي هؤلاء 9 أنت، فحاسب نفسك قبل أن تحاسب، وزنوا أعمالكم قبل أن توزن عليكم.